روح هذه الرحلة المباركة، ومضيفنا صاحب جود وكرم صاحب الفضيلة الشيخ نجيب الحسن الندوي حفظهم الله، أساتذة دار العلوم التابعة لندوة العلماء وأساتذة فروع ندوة العلماء وطلابها. هذا يوم مبارك وميمون أن نجتمع في رحاب مدرسة الحرم مع نخبة من أهل العلم والفضل في هذه القاعة المباركة، مع هذه الرحلة المباركة التي سميتها الرحلة العلمية ذات الطابع العربي للطلاب غير الناطقين بالعربية. هنا سؤال أطرح بين أيديكم: لماذا هذه الرحلات؟ وما مقصد إقامة هذه الرحلات؟ فأولاً قد سمعتم من فضيلة الشيخ الدكتور فرمان الندوي بعض النقاط الرئيسية، وإضافة على ذلك أقول أيها الإخوة الأكارم، نريد من خلال هذه الرحلات تنمية ثقافتكم العلمية وتنمية لغتكم العربية، وكذلك كسر نظام الدراسي المعتاد، فإنكم تتعلمون تحت مظلة مربوطة بارتباطات كثيرة، وقد تتعلمون في هذه الرحلات المباركة بطرق مختلفة وببرامج متنوعة. فمن تلك البرنامج أيها الإخوة إقامة مسابقة درس القرآن الحديث، ويسرنا في هذه الساعة أن نفتتح هذا البرنامج الثقافي المبارك الذي يضم بين جوانبه درس الحديث، ليكون لنا محطة للتعلم والتأمل وللتزود بالعلم والأدب والسلوك. فالرحلة الثقافية ليست ترفيهيا مجردا، بل هي فرصة للارتقاء العقلي والروحي، ولتقوية الروابط الأخوية وتوسيع الآفاق العلمية والاجتماعية. فلا شك فيه أن علم الحديث أحد أبرز العلوم الشرعية، فهو من العلوم ذات الأهمية البالغة في معرفة بعض تفاصيل الشريعة الإسلامية. وإن لدرس الحديث في رحلاتنا أهدافا سامية ومقاصد عالية، منها أولاً ربط الطلاب بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ثانياً بناء القيم والأخلاق، ثالثاً تدريب على الفهم باللغة العربية، رابعاً تقوية الصلة بالعلم الشرعي، وخامساً تكوين
جو روحي وإيماني في هذه الرحلة المباركة. وهناك برنامج متنوعة ستستفيدون من خلال هذه الرحلة. نظراً لضيق الوقت أكتفي على هذا القدر، سائلاً الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بهذه البرنامج المباركة، وأن يجمعنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.